سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو نيتشانا لي بيتسب ببزلهم هو سلامكم بزح ترفي بلالي انكو عدما نابشانا لي بالسلام مزاخو نلوم معنتي حزلكم زمزاخو فيديو خاني بزعما ناي سعودة بزعما أو سعودة عرب ناي محرات عواج وزي وزلو حقي نمن يملكتكم اون إقامة معز كنحدثها لنا نزبل مول حابريتا حزلكم مزيانيكم مالتي برقز أبزح حلفة فيديو صريحة يعني رجين درجة مفزحتكم بصرفيكم أو كومنت ماليكم وزلكم حسيقي يلا منامن زبل كومنت هالو سلازي أنا رما بفصم تأمر زحسوا لمخنات ولا حنتي يبلين كحسون أخلن مالتي حسيكم زي عينات فيديو زي أكل مرجع بحاسود كقرب أخلن سلازي كبرات حوادي تتقاملوا جزء حزقي بتليد أفي إخوان تسارحة زي محرات عواج وزنيه بمغنيات كخون يخل أو كذا على دمو بتلي أوزع عدزي بزح عامت كذا أنا عند حرزيت خلاق يمكن نعدها النقطة بدعمي يرد أكنيو عد خمسة بشازي هون عد خيركن كم تي تراليو قين انت تزاني حكا نخاط من لسهابون يرد أكني سلازي بدعمي صبو أيو معنات صبو نجاري منك السعودية زحزق زي أما تشاشلنا زني همو مع زي جمال كمي بخام أيومو لا حمريتا حنت صباحاتي كنقرأكم يا تفيديوس كعمج رشها سمعوه ندحرنا عخاتكم زتأكم كوينو سمعوه ندحر زي طعمكم كوين دم زي مجمار مالتي إنه حلفنا بالكم نحر سمعوه خيمكم حد نقر كامل أكم يخالص لازم حنت بحنتي سمعوه لايك شير سبسكرايب وارجونا يترسعوا الزعد اللي زيك حالة حواتنا نخدك أملون شير ولو بيزخاتكم شير ولو بس متأمر ما نمسك حال فوقيه ولون مالتي لازم أوزع حلفة فيدي ناي سعود عرب ناي محرة أواج بزعبائك أما أو يعني راكب لكم كله نمني ملكت نزل عاوز عدزي كاب كونترات نتفق نخيل مات بإقامة مزينة نتفق نخيل بزيارة مزيخن تونات خلا ببحر مزيخن تونات خلا حزي كابزي نمني زميل كوتاتيلنا بتقلب مزيخن زد أفاقن بتشا إخن إقامة قد حدثات خلا بخامي كن حدث نخيل تلارمو قدم حزي إقامة مسرح نيرنديو بزح شحات ريال هيكا إقامة مسرح نيرو يجن نتيك رمحزم سكن عمو خنت أيكن أفكر كنو سوف قاعدين يتخين بتشاخن تسرح نيركن حزقن كوم إخوانا إتنايك رمحز عمو خن عند حرس خاصك من وينجل زي بالكم كوين كن نسو فقادة أي ملكة مالتيو انقلع بلو من بك أي ملكة تتقبر لكن مجمرة باسبورتي خن إنه رمو إذا عدي إذا مجمرة عمو خن تسرح لكن إقامة تهليو مساحاتكم بلزة عند حرتي إقامات باسبورت عند حر زي بالكم كوين كن أبزي ناي إمباسي ويكعا زرو أبزي ملكتو أكال كيتكن خمسي خوينا يلكن نايت باسبورت أوزر توزعات خلاقن بس ولا سأكن تزهلوكن يمرز ولا من نقدر يحلوكن أو إمباس خيركن توزعوا تخيل عخان مالتيو خلاك عني بخمي خندي عم سرحنا أيو كفليتو خندي أيو نزل لومو نعمت 10 عام سريح خن تخنات خلا 10 عامات أفي خن حر سريح خن خافتي كونترات 10 عامات نحرت أفيخن كندي نخافل نحر عالكن أب عامات شد الشميت قرشي يقزعت النيكن لذي 10 عامات كرواح بشد الشميتي خندي مسألة مالتيو لعلي ما بيش الشش حنقلني مسألة مالتي كاب شد الشش حنقل تميت من عمني مسألة عامس خاو كاب كونترات عامت ويكلت عامس أفاخن تلي خندوم عامت كاب كونترات كنا متفاخر عامت تخينو شد الشميت قرش بتاعها تخافلا كلت عامت تخين كنون شحي كلتي 3 عامات تخين كشحين شو مانتي بتشا نسخاتكم مستفاخن وخن دي عامتيهم تأفيخم سريحهم برا نزل نعقاتهم كقرفوما بعمتكن بشد الشميت قرش جركبيهم تباز حوا مالتيو سلازي كم عينت عربينا نحس لنا خم يجيرهم إقامة سرح لنا يخلون نزل لهم بخلتها من قد تسرح وتخليهم حدا أبزح زي بزح سرح سلازي لا عندنا كونترات مستي عرب مسؤول كما تخليهم دم تسمع معه بشي حمش سيديو بشي عيش الشري بشي نربعة تندي بشي حليو تسمع معهم مسؤول تقمتوا تخليهم حدا مسؤول تقمتوا تخليهم جن حزن أمنت حزي حنت حفتي ويك حنت حبشات في 10 عامات
كافتي كونترات 10 عامت أفيا أنت سريحان 10 عامت قطعات كندي إنهوا بشدش 100 عامت كباب 6 ريال إنهوا مالت لذي إذا 6 ريال زي كفيلو تعربي ملوج إذا شفنا الكنزلة وخمس غير كنقول بكونترات قصلات خلاخن أي أنا تمليسن دا كونترات باسم عرب أي كون حتى لكن عرب فقرنا زخون عرب تيك آما بس يمكن كجورب بنتعنت كتسرعة فقرنا زخون عرب كتري لكن مالتي سلازي كاكلتي حديث هم مالت إنهكن وبناي بعد حزنا أمنا شدش عمل تسريح خم برجع ناي شدش تعمت بعد خنت خوف لأخن بعمل شدش ميت حسها مالتيو كأخو عن ناي ترانسبورت إنهو نايتيك مسرح أول إنهو ناي مسرع بيت كون خفصلي بزح يخوانا جنت حزن ناي مسرع بيت نايتيك حدث هلو منامن إسكاب كل تشحك بصحي خالي مس ناي ترانسبورت ومس ناي باسبورت منامن كل تشحك خوني خاليو كأو ناي تزدفع أقنع عمتون كزعات إنهو كلتا سالساي كعني بفري بيزان حتى سرحة أخوين كن مالتيو تعرف ويحمش تشحف لكني ويسلس تشحف لكني ويعسر تشحف لكنيو بقى أنا تعرف رها يبقى خمسة تعيد تخيل بنات أو كسر حلكني خال بنات أو حلاف النت خمسة حل كفيل كخونة كني خليو ندحر جنزب داري دوما يا كم عدل كنيو مالتي زي كوسنا يخلن ندحر سخات كنقط تسامسوت أمد أخوين كنجن من مزير حمش تسانتيم يتخاف لا تسمع معهم مالتيو أنكم دي مثل كبرات حواتي تجمير يحزن نزل دمو حدا سبب تجمير يبلجن أي تجمرن إسكاب بنا إثيوبيا تلفزيون يوزيو اتزينا مالتي إسكاب تلو ما أنت أي تجمرن كابس واحدمو نريوجين من قست السعودين تايرنيو تزاجو باسبورتهم يحدثوا إقامهم تحدثوا ندحر ليهم باسبورتهم أحدثوا باسبورتهم أزكاجو إيلونيهم لذي وديام دوما مستخافته إقامة مسرحيو انت سوحا انت معلت انت سكلت معلت ودلكم تخيل نحي باسبورتهم أزكاجهم أنيحهم مالتيو إنه كمزي مثل كبرات حواتي كيرن زلكن تانس ارتحابريتا كمزي أيا أتحق 100% حق زخانات مالتيو لازم من معين الدلالة أهي اللي كنن السخات كن عرب وي أفتو تسرحالو عامو خن خوني خيل وين دا بيتسون خوني خيل نعقات كن عرب بتشاي خلي كن سخيل دلالة من أهي اللي كنن جنزب كن كيت بالعام مالتيو إنه زلوا مرات دوما نعخات كني ملكت أنا خمسة جوار خيل أخلن جن كم تزنقركم يوم هذا تشي دقع بيتوي إنه بزحت زي إقامة بتعمي زر اللي بس اللي دوما كابت ألفز أفانا حزن أمنت ناي بحرنياتات ناي محرات أواجن هيو بدليتن تكيت أوريزن عادنك خدا ناي تألف جن يلن ناي تألف حزوات إذا نيوتا أيو إقامة خم حدث أيو إقامة دوما كل كافي يجن مالت يخون بتعمي خبير نور فجر مت عينت حق خمس إنه ويكعتك كابت ألفز أفاسا بخمي كأفتي خل نزل بتعمي كبيريو زرزرو ياو كفيل زجنهم كفيلتو أنجن زخانكم أحدثوا بيانس عاد خيركم تملسلو مالتيو حزن خلت عمت إقامهم تسريحهم عاد خيركم يا أخرن لكم كعاد تغيركم تزي تمشيكم كم زي حسبكم وتزي خينو تمارسكم إنها تمسوا إيرادكم لذي حقاو كم خن حقاو مقانسي زمسلو ونجار يلان دق عبيت واي زرزرون هيدا مو عن تحاوريتا يزي أتمثل نيرا كل سبب من كان كبت حرمو لايك وروه لايك ندحت قروه يوتيوب علو ريكومندر كقوري